بسم الله الرحمن الرحيم. تعذيب قريش للمسلمين. ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الناس إلى الإسلام، ويئست قريش منه ومن أبي طالب، فنزل غضبهم على من أسلم من قبائلهم وأقربائهم، فعذبوا كثيرا من الصحابة، منهم بلال الحبشي وعمار بن ياسر ومصعب بن عمير وغيرهم من المسلمين الضعفاء. المسلمون الأوائل. أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم هي خديجة رضي الله عنها، ثم أسلم علي بن أبي طالب وهو يومئذ ابن 10 سنين، وهكذا أسلم زيد بن حارثة وأبو بكر وغيرهم من أشراف قريش. في بيت خديجة رضي الله عنها. وفزع رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا الأمر كثيرا، وخاف على نفسه، ورجع إلى بيته فزعا وقال: زملوني زملوني، لقد خشيت على نفسي. وسألت خديجة عن السبب، فقص عليها قصة كاملة، وكانت عاقلة، سمعت بالنبوة والأنبياء والملائكة، فقالت له: كلا والله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. وانطلقت برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ورقة بن نوفل، فأخبره خبره، فقال: إنك لنبي هذه الأمة. بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. لما تم رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 سنة من عمره، ظهرت علامات النبوة، وآن أوان البعثة. وتلك عادة الله إذا اشتد الظلام، فكان الرسول صلى الله عليه وسلم حبب إليه الخلاء، فكان يخرج من مكة ويبعد ويذهب إلى شعاب مكة وأوديتها، فلا يمر بحجر ولا شجر إلا قال: السلام عليك يا رسول الله. وكان أول ما بدأ به الرؤيا الصادقة، وكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل ضوء الصبح. ما شاء الله، بارك الله فيك.